يلا فوت فوت يلا. حتى القاع مسويها. قول الفوق هسه نصعد له ان شاء الله من نخلص. الفوق همينا طبقوه وسووا له في شيء وكاشي مكاشي لو بعده. العفو، قطعنا عليكم تصوير. شنو شو ما تحجون ليش؟ ما رجعكم ها؟ محمد ان شاء الله. يعني ماكو اصوات؟ ميزان حسناتكم ان شاء خليك. الله. يلا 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 يلا، قول يلا قول يلا قول يلا. الله يجعل مثواكم الجنة ان شاء الله. خلي خلف الله عليك. خلي، يا لا، لا، أستاذ دللي، سامي. دللي، الله يحفظك، دللي. الله يسلمك ان شاء الله. جهود الطيبة موجودين، الناس الطيبين. ان شاء الله بارك الله هذا واجبنا واجبنا وادينا. ان شاء الله. يعني شلون باعي؟ جبنا لك اياه يمشي. الحمد لله. مو جبنا لك اياه يمشي؟ الحمد لله. الله وعدناك قلنا لك راح يجي يمشي. الله يحفظكم، الله يبارك فيكم ان شاء الله. خليه يستراح يقعد. ان شاء الله الف شكر. شكرا له وما نقدر نشكره، يعني عاجزين عن وصف الشكر مالته. يعني ان شاء الله مقام الجنة. ام محمد، من كنا نحكي وياك احكي لي بصراحة، يعني انت كنت تتوقع يجي محمد؟ لا والله، لا والله ما اتوقع. قلبك قلب الام قل لك راح تشوفين محمد. لا والله ما كنت اتوقع محمد يرجع. الله يقويك. الله يحفظكم. هاي الفرحة ما تتعوض. الله يحفظكم يبارك وان شاء الله فيكم. تستمر السعادة على هذا الله البيت. يحفظكم، نشكر سعد البزاز. الله تستاهلين يحفظكم كل الخير. والصحة والعافية. يا حمودي. ان شاء الله. يا حمودي، دعتي حمودي. حسناتكم ان شاء الله، الهي ربي. تستاهلون تستاهلون كل خير، تستاهلون كل خير، تستاهلون كل خير لكم، وان شاء الله كل اهل الموصل. شكر جزيل الشكر سعد البزاز اللي عينكم بهالمجامله الحلوة. ان شاء الله ان شاء الله تستاهلون كل خير. خاص سلام سعد البزاز. نشكركم انتم فريق الامل يكون يعني الله صدق ينور فريق زين. امل، يعني صدق صدق والله فريق امل، يعني مختار حياته يدي الامل بيكم. اهم شيء نرجع الامل عند حمودي الله يبارك من فرحه بشبابه ويصير يشبه اقرانه وما يشعر باي شيء ان شاء الله. واقف الطولة. ربي يسعدك يا ابني، ربي يسعدك وليدك.